ومعلقه بحال هادي في الليل وفي الصباح. قولي بالسلامه الكحه. بنين ومفيد. كنخليه واحد نص ساعه، ومنين كنحسو به طاب شي شويه بحال هكا كنخليوه، نحيدوه من هنايا، كنخليوه يتسخطر مزيان، ومن بعد كنطحنوه. واحد الحاجه البنات، هاد الثومه هادي ما نخليوش بحال هكا، كنحاولوا نمعسوها بحال هكا، نخرجوها من هاد القشره باش ما تبقى لناش هاد القشره، ما غاديش تبغي تطحن. يا اللي هي. ودابا غادي نسيو الزيت البلديه الجرد اللي غيتطحن لينا. ها هو الخليط ديالنا كيجي على هذا الشكل. شفتوا انا درتها بهذه الطريقه لانها كتكسر الجهد ديال الثومه، وكتولي كتبقى بنينه، يعني ما كتحسوش كاع واش كاينه الثومه ملي كتبخر واحد. وبالصحه والراحه ونتمنى الشفاء الجميع.